مرحبا فيكم، معكم أسامة هو جلال. اليوم رجعنا لكم بفيديو رياكشن جديد. اليوم يا جماعة رح نسمع مع بعض على ماسيتا. انت بتعرف ماسيتا اكيد. اخر رياكشن له كان دمر البشرية كلها، دس العالم كله، أكيد ما بقى تنساه. دسني، دس ديدين، دس الرابر، ما ضل واحد في الدنيا الا ما دس. اكيد يعني يمكن اعمل كلاش على 16 او 17 رابر اكتر. يعني ممكن بالغلط تكون كلاشانا وما حايسين. المهم يا جماعة اكيد يعني ما ضل حدا بالدنيا ما بيعرف ماسيتا. يا جماعة اليوم رح نرجع نسمع لماسيتا. على الاغلب هيك انا متوقع انه يكون كلاش. طبعا صار اسم ماسيتا متعلق بالكلاشات. أكيد لما بتسمع يعني. ماسيتا منزل اغنية يعني كلاش على البشرية، خلص هذا بيجمع. ماسيتا ما بيعمل كل كلاش لحاله. حتى سمعت عنده نزل بالستوري الجماعة اللي بتعمل رياكشن ما بتعمل رياكشن غير على الكلاشات. ما هو انت مخربط بينه وبين سو، هذاك السو اللي يعمل لنا كلاش. هلا نسمع على ماسيتا. ليتس جو. مكتوب ماس ديستراك، معناتها دس اكيد. خلاص. خلاص. مليون بالمية. هلا خلونا نسمع للاغنية. ليتس جو. اسم الاغنية لحن الرسام لحم الراس يا زلمة. انا قرأت هون ما قرأت العنوان. لحم الراس. لحم الراس. هون الميم مو مع هون الميم لفوق للحم. خلونا نسمع على لحم الرسام او الراس. ليتس لحم جو. الراس. خلونا نسمع. جيم سكاي غيم you're not the same you know my name ما منتهنا شي مدايم نفس لوم مش انا لي نايم through the line معروف نطاكي نحب نفتح سكور شحال من جيم. كان ابغني بدون لحن بدون بيت. هي الأغنية ما 4 دقايق كلها هيك انا مستحيل. اللي درته قريب نفتح بلاي ستور خطرة دي الميكس طول حتى قالوا درتي لقطة انا في قاموسي لقيت ياسر حروف ما تستاهل شي نقطة. كانوا هون عم بيعطي على طريقة الشعر، ديستراك على طريقة الشعر. والله يعني شيء نمط جديد انا عم بسمعه. يعني تخيل رابر عم يكلاش شي تاني يعني بطريقة الشعر فصيح. هي بانشات اسمها. بانشات مانشات ما بعرف. جاتني عيب نعاود مقطع وتقنع بلي الملك نهار حبيت وطيح نجوم لقيتوني عالم فلك. لا تنفلق وتنغلق كل شي مفتاح ودوبل. لا تنفلق لا تنغلق لا تتسكر لا تتمكر. انا كمان شاعر لا تفكروا بس هو شاعر شاعر. مليون انت. عم كمل محفظتي درس وانا امتحان صعيب الدوبل. وين نصوصي خياطه كل لباس وطفي الضوء. سكون وجد للفيض قبل ما تدعي تصب النو. ولو قانوني صار مجامي حنحطك عدو. البارح جمعت السبايا واليوم مفاري الكرو. شوف امبارح جمعت السبايا، اليوم جمعت السبايا واليوم مفاري الكرو. مفاري الكرو. كرو هي العصابة. حليت لافان فاهمين لاكوز درس. اوف بلش هون غير من طريقة الشعر للراب اللي بنعرفه. خلونا نكمل. بين لابوز غير كتيبة في الانستا. دوز تي ان لاكوست تي ماكسي بوست بظهر ريبونس دي فوق من الاسباس. بوز دي فان دي فات مرسول دي فات وين دو بيف جامي تحبس دي ستان. يا جماعة الأرجيلة اليوم دمار شامل. هي تعذيب. كبار لاجر لا ماستاير تجي قدك الفيستا والبس كيك بوكسينج نيفو توكسيك تكستو ايبوكسي تروا دي كيما لولي بوب بيلي طوم طوم لا في طوم في تاكوش ظروف كي بروس ميطال مصروف يجيب لي ترومبون كارتي دي كالي موت بغل لو موندي صال باقي تفك على البوس بيتش ميساج وصل من دا حصل راسي انفصل كيلا ماري. لا يا زلمة راسي انفصل ما بعرف شو حصل. دمر البصل. ما فهمت كتير بس شكله دمر البشرية. لا عنده بتعرف شيء مميز. انتصل دم بصل. القوافي. ترومبوز بيتش اولي ما اني اوني لا غوريلا ضحكه كولوري يوه كوليرا نحرقوا لي ما احنا ماشي دي كومينا لي كامينو قدام الكاميرا ومود باميلا. يا جماعة إذا بنقول على ماسيتا هو ملك الكلاشات بكون قليل. والله على هالأداء ايه عن جد على هالاداء رائع. هو معروف انه يوبي ملك الكلاشات بس ما بعرف انه انا بشوف ماسيتا اخر فترة عم يعمل شيء عظيم. عم يعمل كلاشين سمعناهم يعني الاخير وهذا حاليا هذا مدمر لسه احلى من اللي قبله. ايه احلى من الكلاش اللي قبله تبع العيد تبع ال14 هذا. باميلا بيتش بوم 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 عيط لهم في النار تاني فافيلا قاع القافله يا سلام. تحت الطبيله موسيقى بلا ماشي غير صحابه وعبرايه. كنجي المبلس ذا كينج اي نيد سمثينج ما بريك. هلا الشعر فلو سريع هلا فلو بطيء. خلونا نكمل. My golden throne and servants when Yo. I'm on the ground gonna see everybody down time to taste it انجليزي. بعد شوي بلش هندي يعمل كلاش بالهندي. بعمل انا كلاش بالهندي ما في شيء. nigga piss on it till that bit drown pull over when I come till I got loud يا ريبوندي في ستوري بس طريقة اسطورة تاع لوزر
وسيطة أسطوري كي ستاليني في الإنجليز طومابيل دوزر. درس عربية فصحى. عربية فرس دقيم. هلا عربية فصحى يا جماعة. يا جماعة هلا دورنا نفهم بقى. شعر، فلو سريع، فلو إنجليزي. بطيء، انجليزي وفصحى. لحد الان 6 انماط. يلا خلونا نكمل مع الابداع من مصيدة. مر كإبرة حنظلي يسقى من صندل شامخ لامع. طيب الراحة ريح مسك الحواري وجيشك لقع العيون دامعة. يا تكف أنطوليني قفطة تقطع مكفيني أخباره جاء في الراب وتزفك مثل أقضاؤك هيجان في الرابي. يا الله يا جماعة معناتها أنا لازم أعمل رياكشن بالعربي الفصحى. انت هيك مبدع ماذا أرى يا إلهي؟ ماذا أرى هنا؟ إنه مبدع، إنه مقنع. شكلي ما عندي غير أكثر من هالكلمات بالفصحى. متعلمه من عصام الشوالي. لا يا هذا، ماذا يفعل هذا هنا؟ يعطي كلاشات في الجملة، دمر خصومه، عذب خصومه، موت خصومه. خلينا نكمل، دعنا نكمل. دمرت سمع امي. خلينا نكمل. أبوك لا تقل لي أفي بصوت الشفار وطول الضفار. لقاني قفار وشيبي وقار فقاموا وقالوا قطيعنا صد فردوا بصمت من خلف الستار. أنا السيد رغم سودي سواي سباع سائمنا سموم الأفاعي. سقيتك ثم أراك اسمع الفلوات شلون عم بيلعب بالفلوات لعب. سموم الأفاعي. سقيتك ثم أراك صغيرا بطولك كلما زاد ارتفاعي. الحكاية ماشية ميشون فليب كلاش كلاسيك فوق راسك بتربو. حي العالم شيء بسيط كي تشوف ماسك شفت الكابو يا هو شكله فيها قصف كمان. يا جماعة هي الأغنية عزمة على عزمة بالمصري. قصدك انني اسمع شيء عظيم. نعم شيء عظيم. خلونا نكمل. تي بي اس تيمديس كالاتاس سؤال او فلاو فلات فول. كمان غير هون يا جماعة. أنا مخي ما بقى يتحمل كل هالتغييرات. إيه حاجة يا زلمة. فيلينج ماس لام ترانسونس. هاي على طريقة ميغوس. أنا راجع دقيقة. هلا رح يدخل دخلة مبين البيت. هي دخلة بنت كلب. نكمل. تعرضك نجس ما يغسلوا مطاهر. انتم المظاهر واحنا يا الظواهر. انتم المصاعب واحنا يا الصواعد. ما لقينا ذهب لا مولدنا ما لعب. نوميرو اونو في الدومين ضمني نظامي ملكي. دفاعي على اللي ظلم ومنامي تعيشوا في ظلم فلكي. رولي خافوا الغولة البغولة نصوصي بالرولو دي جابوني. اللي خاف الظلام ما يجي لهم البولة حصلوا خطرة الأولى وانا ديجا. المسمار العواج تعود له الضربة مدى مرة بتعبد يزعطولي. انا نسبك بنطافة خون قادر البيبليك نعيلة واحدة نومي زابوني. تعبت اكثر من هيك. كمان في تغيير. حاجز. طبيعة أشوف كوبي رايت. مصيدة مع اوتو تيون مع انا مصيدة ما سمعته من قبل بهيك نمط. نمط الرومانسي. اسمع صراحة بحب اسمع له اكتر شي بهالنمط. بحب هيك ينزل يعني بالمستقبل هيك شي. اسمع. لا بغيتي تموت روح موت بعيد انا مالي طبيب. يبكي وبسكات نهار اللي تقاسوا يا وقول الناس ما انا وتريب. هذا على نمط. بتعرف مين؟ فلان هيك فلان بغني. موت روح موت بعيد انا مالي طبيب. يبكي وبسكات نهار اللي تقاسوا يا وقول الناس ما انا وتريب. صبر النهار نشوف ضو شمعة وخلي الشمس تغيب. صليت عليك نهار الجمعة اسمع المحيز الغراب يشيب وما انا من بيك. اني اعطيلك انت تعبت لعبات. امنا في الزاد التقوى انتم شفتوا التقوى في الزاد. عندي ضميري عايش وهاي الجامي يرضى الفزاد. احنا نموتوش النهار اللي نموتو احنا نفوتو بالرب زاد. فكرة هذا النمط اكتر نمط حبيته انا بالاغنية كلها. انت اللي شو وضعك لما دخل؟ وقلت لك هلا مبين من البيت رح يدخل دخلة بنت حرام. صح. ودخلت. انا لا هذا عجبني اكتر. بحب الفلو البطيء دائما مثل ما بتعرف. راح ارجع اسمع على المقطع هذا كتير عجبني. في الزاد التقوى انتم شفتوا التقوى في الزاد. عندي ضميري عايش وهاي الجامي يرضى الفزاد. احنا ما نموتوش النهار اللي نموتو احنا نفوتو بالرب زاد. دوري اورجيك المقطع. مولدنا ما لعب نوميرو ما يغسلوا مطاهر. انتم تعرضك نجس ما يغسلوا مطاهر. انتم المظاهر واحنا يا الظواهر. انتم المصاعب واحنا يا الصواعد. ما لقينا ذهب لا مولدنا ما لعب. نوميرو اونو في الدومينو ضمني نظامي ملكي. دفاعي على اللي ظلم ومنامي تعيشوا في ظلم الدمار فلكي. رولي
يخافوا الغولة البغولة نصوصي بالرولو دي جابوني اللي يخاف الظلام ما يجيلو من البولة حصلوا خطرة الأولى وانا ديجا كوني المسمار إذا عواش تعاودوا الضربة مدى والله يعني كل مقطع احلى من الثاني. انا صراحة يمكن اسحب كلامي، كل مقطع احلى من الثاني. كل المقاطع حتى العربي الفصحى كان دمار شامل، دمار للبشرية. حتى مقطعه بالانجليزي كمان. لكن نسيت الشعر والفلو البطيء كلها الاغنية كاملة مكملة. فيديو اكتر من كامل. بتعرف هذا انا بقول لك ايش ناقصه ماسيطة يعمل فيديو كليب، تلاقيه دخل بالترند ونعل الترند، شال الترند كله. الكلاش بما انه كلاش يعني ما في داعي للفيديو كليب. ما بعرف، انا بشوف الفيديو كليب بيجيب مشاهدات اكثر. صح، يعني اقل شيء صار له تعبان شهر عليه. صار له شهر اقل يوبي شي. اذا بده كمان يعمل شيء هيك عظيم بيعمل اكيد، بس لهلا ما شفت انا رابر عمل لي ماسيطة عمله، خاصة بالتنوع. يمكن شفنا اكثر من 8 انماط بنفس الاغنية، يعني صعب تشوف. يا جماعة اذا عجبكم الفيديو حطوا لنا لايك وسبسكرايب واشتركوا عنا في القناة، رح احط لكم كمان رابط انستغرامي وانستغرامه بالوصف. هذا كان كل شيء لليوم، سلام. ماذا